Good morning, girls. How are you today? Please open your activity book, page 42. Open your activity book, page 42. Last time we delayed this exercise, but now I'm going to go back to this important exercise. This is an important exercise. Listen. هلا بدك تسمعيني والإشي اللي عم بحكيه بدك تحطي عليه دائرة. Look, listen and complete. It's a beautiful sunny day. It's a beautiful sunny day. Yes. 2. We got very wet in the rain. We got very wet in the rain. The wind is very noisy. Okay? The wind is very noisy. 4. The clown in the television program is very funny. The clown in the television program is very funny. Okay, مش زي ما سمعتي بالضبط بتحطي دائرة. هلا we have two choices، عندنا اختيارين، يا sun يا sunny، rain أو rainy، wind أو noisy. Okay, عندنا fun، sorry، يا بتحطي دائرة على wind أو windy، على noise أو noisy، okay، على fun أو funny. Okay تولين، في ناس بيركزوا معي، بحب كل الناس يكونوا مركزين معي من طالباتي الحلوات يا خامس. هلا في عندك wind ولا windy؟ هون noise ولا noisy؟ Okay، المثال الأول sun ولا sunny؟ نسمع مرة تانية وتحطي دائرة على الإشي اللي سمعتيه. It's a beautiful sunny day. We got very wet in the rain. We got very wet in the rain. محلول أمامك يا مس. 3. The wind is very noisy. The wind is very noisy. The clown in the television program is very funny. Okay, مس ليه ما حطيتي fun is very fun؟ ليه ما حطيتي the wind is very noise؟ ليه ما حكيتي we got very wet in the rainy؟ Okay, هلا بدي احكي للبنات الشاطرات الممتازات. هلا في عنا sun وعنا sunny. Okay, في فرق يا مس بين sun و sunny؟ Okay, في عنا rain وفي عنا rainy. Okay, في عنا wind، في عنا windy. Right معي يا خامس؟ في عنا noise وفي عنا إشي اسمه noisy. إيه. في عنا fun وإشي اسمه funny. مس والله يا ريت لو توضحي لنا شو بدك يا مس. Okay مس، what is the difference between this list and the other one? Sun, rain, wind, noise, fun. هدول بصيروا sun بتصير sunny، rain بتصير rainy، wind بتصير windy، noise بتصير noisy، fun بتصير funny. Is there a difference between both of them؟ في فرق؟ هدول شو بسميهم يا شهد غطاشة أو شهد مقابلة؟ شو بسميهم هدول يا شهد؟ يا شهد يلا فكروا، مين بيعرف هاي القائمة شو بسميهم؟ شو الفرق بين sun و sunny؟ ممتازين. Sun معناها شمس، sunny مشمس. Rain مطر، rainy ماطر. Wind رياح، windy عاصف. Noise إزعاج، noisy مزعج. Okay, fun يعني متعة، funny ممتع. Okay, طب شو مين الذكية تحكي لي هاي القائمة شو أسميها وهاي القائمة شو أسميها؟ يلا يا خامس، يلا هاي الأسئلة هاي للطلاب الذكيين يا يلا إيمان. مس هاد بنسميهم noun. يا عيني يا عيني على الرائعة. Noun يعني اسم. يا مس دائما بالأوراق العامة بطلب منك noun، بتكتبوا لي كريم، بتكتبوا لي ديالا، بتكتبوا لي سمير، سميرة. مس أنا أقصد مش noun يعني اسم شخص، أقصد ال noun عكس الفعل. Look, this is a table. Table noun يعني مش فعل، فيش فيه action. It's a book. Book يعني noun. Noun شو يعني noun؟ يعني مش فعل، فيش فيه action. It's a bag. شو يعني bag؟ يعني noun اسم مش فعل. بينما يكتب فعل، يشرب. ينام، يلبس، هذه كلها أفعال فيها actions. okay، هاي القائمة اتفقنا يا miss نسميها noun. طيب مشمس، ماطر، عاصف، مزعج، هدول بنسميهم adjectives. شو معنى adjectives يا miss؟ نسيناهم؟ لا ليش ننسى؟ الشاطر ما بينسى. adjectives معناها صفات. أيوة سراء، هدول بنسميهم. سيرين معي وسيلين وسيرين معاي وملاك. okay ليلى مركزة معي. okay adjectives هدول. طب miss يعني في مكان بنستخدم فيه ال noun بدك تحكي لنا، وفي مكان بنستخدم فيه ال adjective؟ بالضبط بالضبط يا خامس. طب يا miss فهمينا. okay it's a beautiful Sunday ولا beautiful sunny day؟ هلا انا عم بحكي عن اليوم. اليوم شو بحكي؟ اليوم شو؟ اليوم الجو فيه بجنن، مشمس. اذا بدي اوصف اليوم، اليوم عبارة عن noun، بدي اوصف ال noun بحط قبلها adjective. هي اول قاعدة يا شهد. miss فهمينا والله مرة تانية. okay اذا في عندي noun بحط قبلها adjective، يعني sunny day، rainy day، windy day، funny day. يعني miss إذا كان في عنا بالجملة noun وقبلها فراغ بنوصف ال noun، بنحكي beautiful building أو tall building أو noisy student. يعني عم تحكي يا miss عنا noun وقبله فراغ بوصف ال noun باسم. كيف بالعربي شو بنحكي احنا؟ مدرسة كبيرة، بنحط الاسم بعدين الصفة. بالانجليزي يا خامس العكس، تيجي الصفة بالاول بعدين الاسم، الصفة بعدين الاسم. sunny day، sunny day، rainy day، rainy day، أو windy day. okay؟ طب miss رقم 2، we got very wet in the، in the يعني احنا تبللنا وصرنا كتير مبللين في المطر ولا في الماطر؟ في المطر ولا في الماطر؟ في المطر. طيب بالانجليزي كيف بدك تعرفي انه هون بدك تحطي noun؟ اذا كان عندك فيه اداة التعريف the، the يعني ال التعريف بالعربي، the school يعني المدرسة. okay؟ in the، اذا شفتي the وفراغ واحد وراه full stop يعني بدك تحطي noun. the وفراغ واحد وراه full stop بدك تحطي noun. okay؟ طب اذا يا miss noun، noun مثلا عندنا هون the وهون فراغ وهون noun، انت حكيتي لي miss بوصف الاسماء بصفه، خلص وصفنا الاسماء بصفه، بس حط لي هون فراغ واحد يعني اسم بديش اوصفه. in the school مثلا، in the library، in the kitchen، in the living room، يعني بعد أداة التعريف بنحط noun. اتذكري المدرسة، المسجد، القمر، المعلمة. okay؟ بعد ال التعريف لازم نحط اسم. طب miss إذا كان عندنا فراغين وهون اسم، احنا اتفقنا شو قبل الاسم بنحط؟ القاعدة الأولى صفة. okay؟ ثلاثة يا miss، the wind is very noisy. the wind، احنا عم هنا ال wind هاي ال subject، ال subject تبع الجملة، ال subject تبع الجملة بيكون يا miss اسم، ال subject تبع الجملة بيكون اسم. the wind is very. وين ما تشوفي يا miss كلمة very بتيجي وراها ايش؟ مين الذكية اللي بتعرف؟ بعد very شو بيجي؟ دايما بحكي very tall، very big، very thin، very expensive، very good، very ايش بعد very بتيجي؟ مين بتعرف؟ دايما بتيجي adjective، صفة. دايما بعد very لازم تيجي adjective، عشان هيك يا miss كتبنا هون very noisy، هون very funny، very funny، very noisy. يعني miss قصدك الكلمات اللي اخريتهم y هدول كلهم adjective؟ الكلمات اللي اخريتهم y هون اخريتهم adjective. وين يا خامس ما تشوفي وين ما تشوفي يا خامس كلمة very معناها جدا، يعني طويل جدا، سمين جدا، okay جدا تيجي ما قبلها يا miss صفة. very لازم وراها يجي صفة. okay هون كلمة very لازم يجي وراها adjective. يعني miss نعيد مرة ثانية، على فكرة قاعدة very سهلة، عرفنا إنه بعد very بدك تحطي وراها adjective. إذا عندك يا miss noun بدك توصفيه بتحطي قبلها adjective. عندنا the اللي هي ال التعريف بدك تحطي وراها اسم. okay، يا ريت يا مس الطالبة اللي بدها علامتين زيادة على الامتحان تكتب لي ثلاث جمل، واحدة فيها the بيجي وراها noun، وواحدة فيها very بيجي وراها adjective، وواحدة في عنا هون noun بدها توصفها ب adjective. okay، بدي لما تكون عندك the تيجي وراها noun يعني اسم، لما يكون عندك very تيجي وراها adjective، ولما يكون عندك اسم يعني طاولة، شنطة، معلمة، توصفي لي إياها ب adjective. بس ثلاث جمل أشوف مين فهم علي ومين لا. okay، هذا التمرين اللي أجلناه وهيك تم أمورنا إن شاء الله. يعطيكم العافية يا خامس.